يا مساء الورد والفل والياسمين على احلى واجمل متابعين. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. تعالوا بقى نعمل التوفه الطريه اللي انتم شايفينها ديت. طبعا شايفين بقى جمال وحلاوه وحاجه كده، يعني تحفه فاخر من الاخر. عايزه اقول لكم بقى ان الوصفه دي كانت جبتها من قناه اجنبيه، وحبيت اجربها معاكم واقول لكم رايي فيها ايه، علشان طبعا انتوا تعملوها او ما تعملوهاش. طبعا انا شفت في الوصفه ان هي عامله لبن بودره وعليه حليب مكثف فقط لا غير، ما فيش اكتر من كده. المكونات بتاعته، يعني المكونات بتاعته عباره عن حليب بودر و وحليب مكثف محلى، مفيش اكتر من كده. طبعا بقى انا جبت ربع كيلو من حليب البودره، ونزلت عليه طبعا بالحليب المكثف المحلى اللي انا عملته معاكم، اللي كنت منزله الفيديو بتاعه امبارح. وطبعا ما بتنزليش بقى الحليب مره واحده، بتنزليه كده تدريجيا، علشان طبعا مش عايزين الحليب معانا يبقى ميه ولا يبقى سايب، عايزينه كده ايه، يبقى متجمد. يعني يبقى جامد زي ما هوريه لكم دلوقتي. طبعا انا كنت حاطه دول لو تفتكروا انا كنت عامله برطمان وعامله الفنجال ده في الفيديو بتاع الحليب المكثف. طبعا اقلبه بقى كلها كده، وزي ما انتم شايفين كده هو بقى دي العجينه بتاعته، يعني ما تبقاش عجينه طريه قوي ولا عجينه، وتبقى عجينه متماسكه كده. انا هوريها لكم دلوقتي هتشوفوها. لان بقى في انتوا ممكن تتخدعوا في الحاجه وتشوفوها وتقولوا عليها واو وحلوه وجميله ومش عارفه ايه، ولكن ممكن ما تعجبكوش. فبصراحه انا لما يعني عملتها حبيت انا انزلها معاكم واقول لك رايي فيها. طبعا انا جبت بقى هي زي ما انتم شايفين بقى، هو ده القوام بتاعها، ما تبقاش طبعا طريه قوي ولا سايبه خالص. طبعا هقسم بقى هقسمهم لثلاث قطع، علشان طبعا هعمل بقى ايه، قطعتين كده بلون وقطعة واحدة هسيبها زي ما هي. طبعا انا كان معايا بقى فيه عندي بقى اللي هو الوان البودرة اللي هي بتنحط على الاكل ديت، الوان صحية يعني. طبعا لو عندكم اللي هي السايلة مفيش مشكلة. انا بقى حطيت لون اداني اللون الاورنج، ولون اللي هو الاخضر. ديت الاورنج يا جماعه اللي انا حاطه ده. هاخد بقى قطعه من القطع دي واحط عليها كده بالظبط كده ايه، حاجه بس كده قيمه معلقه صغيره كده علشان ادوب فيها اللون. وهجيب بقى قطعه من العجينه، هي مش عجينه، قطعه بقى من اللبن البودره اللي احنا عملناها ده. طبعا اللي وصل لحد كده ميبخلش عليا باللايك، حطوا له لايك واشتركوا له في القناه يا جماعه، وفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم كل وصفاتي. وانا طبعا زي ما انا صريحه معاكم، انا اي وصفه بتعجبني بنزلها معاكم. الوصفه اللي ما تعجبنيش بستبعدها وما بنزلهاش خالص. بس انا حبيت انزل معاكم الوصفه ديت علشان لو جت حاجه قدامكم زي دي ما تعملوهاش. لانه طبعا انا بعد ما عملتها انا ندمت ان انا يعني عملتها لا لها طعم ولا لها شكل، ولا اصلا مقربة للتوفة ولا شكل التوفة ولا اي حاجة خالص. فلو شفتوا فيديو زي ده يا ريت ما تعملهوش، لانه طبعا يعني حرام ان احنا نعمل نجيب لبن بودرة ونعمل حليب مكثف. علشان ايه؟ علشان هي تبقى توفة، هي مش هتبقى توفة خالص، ولا هي طعم التوفة ولا ريحة التوفة خالص. فاتمنى لو عجبكم الفيديو يا ريت متبخلوش عليا باللايكات ولا بالكومنتات بتاعتكم الحلوة، واشوفكم بقى في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.